1100 ريال 1100 ريال 1100 ريال 1100 ريال 1100 ريال لطيف قلت يقول 1100 ريال يقول 50150 ريال قلت بلاش 1150 1150 كمل عدد 1150 1150 قضيت انت قضيت يقول 1150 1150 ريال حرج واحد 1150 حرج اثنين لك خاطر 3000 بدي هيك لك خاطر هيك كارد 1150 ما شاء الله. حرج اثنين 1150 حرج ثلاثة والله ربحك يا عبد اللطيف العوس استاهل عبد اللطيف استاهل بانتري 38000 بدي هيك